السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نخرجكم من تماره والشقه، وجبت لكم تشوفوا يا اختي هاد الجليبات اللي ما شاء الله كيحمقوا كاملين، زوينين، لوينات زوينين، وحتى الثمن ديالهم اللي زوين بزاف وعجبني، وقلت نشارك معكم هاد الفيديوهات. بالنسبة للثمن جليلبات داير 320 درهم، وغنوريكم حتى les capes وغنقول لكم الثمن ديالهم اللي ما شاء الله حتى هما غزالين. شوفوا جلابه تنسيكم جلابه والثمن زوين. بالنسبة للناس اللي بغات اللي عجبها كشي موديل غادي تسكرينيوه ليا وتواصلوا معايا في الانستغرام ديالي كاتي دوجا شانيل، اولا في النمرة التليفون اللي غنخليها لكم هنا، وغير سكرينيو ليا الشكل اللي عجبكم، وديك الساعة نقول لكم هكا، يعني تشوفوا ال taille اللي بغيتو نتواصل معاكم وشنو عجبكم. الصراحة جليلبات كلهم ما شاء الله غزالين، موديلات زوينين، حتى الثمن ديالهم راه الصراحة ما تلقاوش عند شي حد داير هاد الثمن اللي زوين ما شاء الله. جليلبات كيحمقوا. شوفوا هذه حتى هي الصراحة عجباتني، زوينة زوينة بزاف هاد من ناحية اللون، من ناحية الخدمة، وتبارك الله راه خدمة متقونه، عرفتوا الصراحة الله يعطيها الصحة هاد السيدة، وما شاء الله عليها، يعني عندها كل شيء تبارك الله زوين. وبالنسبة les tailles راه كاين من ال S حتى ال XL، الموديل اللي عجبكم غير تواصلوا معايا وكل وحده تقول لي شنو ال taille اللي بغات، ما حد بقى السلعة. المهم راه شي حاجة اللي زوينة تبارك الله ما شاء الله، وراه في الصورة كيبان لكم يعني الخدمة راه كتكون باينة، داكشي راه الله يعطيها الصحة، داكشي ما شاء الله غزال، وحتى اللوينات زوينين، والخدمة راه الصراحة زوينة. نعاود نقول لكم الثمن 320 درهم الجلال. وبالنسبة les capes اللي غادي نوريكم حتى هما غادي نقول لكم الثمن ديالهم، وحتى الانستغرام غنخلي لكم السمية ديالو حتى هي هكا في الفيديو، ونمره التليفون، تواصلوا معايا. اللي شافت الفيديو عجبها شي موديل تواصل معايا في الخاص، ان شاء الله يكون الخير. وصراحة هاد الثمن راه زوين، راه ما تعذبي عليها ما تكرفسي عليها، غتجي تقيسيها، جات قدك مرحبا، ما جات قدك المهم ماشي بحال كتخيطها وما تقدر تخرج الشكل اللي بغيتي ولا المهم هذه كاختيار ليكم. المهم انا شاركت معكم كاع الموديلات اللي كاينين اللي ما شاء الله كلهم زوينين تبارك الله، وحده تنسيك الاخرى وزواقات زوينين، يعني ديال نهار العيد تلبسيها وتفرحي بها. ودابا غادي نوريكم les capes، les capes اللي حتى هما واعرين، كيجيو في اللبسه غزالين ما شاء الله. وبالنسبة للثمن ديالهم راه دايرين 360 درهم، راه غير اللي ما بغاش تبرع راسها، حتى هما ما شاء الله كيجيو غزالين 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 في اللبسه، وحتى هما راه فيهم يعني شوفوا هاد البيض حتى هو ما شاء الله غزال، كاينين شكيلات كلهم زوينين الصراحة، حتى حاجة يعني كلشي زوين تبارك الله ما شاء الله، وخدمه ديال يعني خدمة اللي زوينة، متقونه، راه يبان لكم هانتوما كتشوفوا في الصورة الخدمة كيفاش دايرة ما شاء الله زوينة، خدمة غزاله تبارك الله عليها، والله يعطيها الصحة. وكيف نقول لكم اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، ضروري غنجاوب على اي message وصلني، اي وحده هضرات معايا راه غنجاوبكم كاملين ان شاء الله. وبقى ليا الا نقول لكم بسلامه عليكم، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، واللي بغات شي حاجة تواصل معايا الانستغرام، دخلوا عندي مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم. وحتى اللي ما عندوش غنخليكم نمره الواتساب تواصلوا معايا فيها، راه ثمن زوين زوين بزاف. يلا بسلامه عليكم، بالصحة فطوركم، وان شاء الله انتظروا راه كنت غنلوح لكم واحد الفيديو، ولكن ان شاء الله غادي نلوح لكم، كي قلت لكم راه ما كنساليش باش كل نهار نلوح فيديو. يلا بسلامه عليكم.